السلام عليكم شيرات، صحة فطوركم خواتاتي وصحاباتي وحباباتي mes clientes، j'espère que vous allez bien. حرزتو الدراري mes chéries، دخلت لكم les mules كيما قلت لكم في ال noir، دخلت لكم motif ات جدد، دخلت لكم motif تاني في ال doré جديد. كملت لنا هذه تاع الخمسه، جبت لكم كملت لنا تاني، جبت لكم motif ما كاش كاين البارح شيرات، هذا تاع les deux فيه زوج سبت. كاين هذا ال motif في ال noir، كاين كيما كيفاه في ال doré قلت لكم، وهذا تاع الخامسة الكبيرة في ال noir، وهذا عاود جبت لكم منه اللي جاو الصباح وقلنا لهم بلي كملوا. والجلابه الجبلية راني دخلت لكم des motifs روعه روعه روعه. وراهي ماما قولها تقدر في بلاصتك la caisse وروحي عندي حليني نوريكم غير quelques شيرات. غادي نوريكم شوية تاع جبليه. طلعوا لي live شيرات، دخلت لكم les motifs و les couleurs وكاع les couleurs كيما يبغي القلب وكيما يبغي الخاطر. ودخلت لكم ثاني les caftans، غادي نحلو لكم quelques، شوفوا معنا les motifs. حلي لهم الغوج، شوفوا الشيرات، كاين كاع les couleurs، كاين même les caftans و les petits caftans. شوفوا ال jaune، ال violet، هذا عامة ال violet شيرات، ال bleu ciel. شوفوا معنا شيرات الغوج اللي هبلوا لي على الجلابه اللي راها photo de profil معمره حتى في اليدين. الشيرات عندكم، شوفوا الشيرات تاع مار les détails. ما غاديش نقدر نوري لكم بزاف بزاف، راه عندي الغاشي شيرات، غير باش نوريكم les motifs. اللي راها باغية تجي مرحبا بها. صحة عندكم شيرات، حلي لهم هذه. شوفوا الشيرات هذه في ال rose، شوفوا قداه العرض. اللي بغيتو تاع اللي يديها caftan، هذه اللي يديها caftan، حلي لهم في ال jaune. شوفوا 3 couleurs، ال mauve، ال orange وال violet، ال mauve وال jaune وال violet. شيرات هذه اللي les manches تاعها بالخمس كي ال caftan. شيرات جبت لكم جلابه deux pièces، اللي كانوا يقولوا لي على الجلابه deux pièces، حلي لهم تشوفي شوفوها بتليجه شيرات deux pièces. هاد القفطان عاود دخلت لكم منه، دخلت لكم القفطان تاع ال col شيره الثاني بالحزامه، ها هو حزامه. شو الشيرات، شو الشيرات، فيه deux motifs تاع الحزام، فيه هذا simple، فيه هذا ب les pierres، هذا تاع ال vert. شو الشيرات هذا تاع ال vert، شوفوا تكلمي وحده جات تخرج. حلي تشوفي ورينا هذيك بالخف. شوفوا الشيرات هذه جلابه deux pièces بتليجه، شوفوا الطرزه، وري لهم ال manteau تاعها هذه بالقب شيرات، وهذا الجيلي تاعها جاي gilet. صاي شيرات عندنا فيهم les couleurs، وراه كاين الجلابه بكثرة الشيرات، راه كاين دخلت لكم الجبليات، دخلت لكم les couleurs، راه كاين الخير. مرحبا بكم اللي بغات جلابه بيضاء، دخلت لكم كاع les couleurs، ال pistache، ال violet هذا ميلكا، ال blanc تاع العريسات، les couleurs تاع القفطان ها هما في ال bleu ciel ولا vert eau، في الميلكا، في ال orange، ال grenat prix تاعه 25 شيرات، هذا 2 مليون 500. دوك نحلوه لكم ونوروه لكم في البونبون تاعه وفي ال rose bébé، فيه كاع les couleurs. ودخلت لكم ثاني حلي لي غير هذه نوريها لهم، هذه ثاني deux pièces بالثليجه تاع عريسات، دوك نوروها لكم شيرات. هاي رجعي les mules، وري لخواتاتك. عندكم شيرات couleur كي دايرة، عندكم هذه اللي قلت لكم deux pièces، شوفوا ال blanc تاعها، ال blanc بال orange، وري لهم الاخر الجيلي. عندكم الفوقانيه تاعها، الفوقانيه تاعها ماشي جيلي بيديها. شوفوا الشيرات، شوفوا الشيرات tissu كي داير تاع فوقانيه. المهم راه عندنا الناس راني مخليتهم يقارعوا، درت لكم ال live. donc شيرات اللي عجبتها شي حاجة راها في الدار تغسل فماعين ولا تاكل في شامية مرحبا بها عندنا. وشيرات hors ولاية دوك من بعد كينا نوريكم les modèles. صاي خواتاتي بارطاجوا لي live، راه كاين جديد بقوة كيما كاع العام. عودتكم باللي عندي انا في رمضان كل يوم السلعة تدخل، كل يوم جديد يدخل. مرحبا بكم كاع شيرات، je vous aime، bisous، bye bye.